الجلاديتور هي في الأصل كلمة لاتينية مشتقة من كلمة جلاديوس ومعناها السيف، فجلاديتور هو رجل السيف أو المصارع. والجلاديتور ده هو الشخص اللي بيشارك في لعبة الموت في الحلبة، ولعبة الموت دي لعبة حقيقية كانت موجودة في العصر الروماني وبتتم في وجود الإمبراطور وبعض الأسر الحاكمة وكمية كبيرة جدا من الجمهور. والجلاديتور لما كان بيخش الحلبة بيبقى ليه واحد من خصمين، يا إما واحد من الحيوانات المفترسة أسود أو نمور، أو بيكون ليه خصم تاني من الجلاديتور وبيكون واحد من المصارعين الشرسين جدا. وبعد ما بيقف الجلاديتورز في أرض الحلبة ويبدأ الإمبراطور الروماني يدخل ويبدأ هتاف الجمهور يهدى خالص لغاية ما الإمبراطور يدي الإذن ببدء القتال. وطبعا واحد من الجلاديتورز ده بيتم الرهان عليه سواء من الإمبراطور أو الأسر الحاكمة أو كمية كبيرة جدا من الجمهور، وبيكون شرف جدا للإمبراطور أو الأسر الحاكمة إن الجلاديتورز اللي هم راهنوا عليه يكسب النزال ده. لعبة الموت والواحد يخشها ليه أصلا وهو عارف إن هو يقاتل يا مقتول، وإيه الشرف في كده؟ في الحقيقة لعبة الموت ما كانتش باختيار الجلاديتورز وإنما كانت غصب عنهم، فلو أي واحد من الجلاديتورز رفض إن هو ينزل الحلبة فهو برضه هيموت. فطبعا الاختيار الأصح اللي بيبقى قدامه إن هو ينزل الحلبة ويمكن يكسب القتال ويكون ليه أيام تانية يعيشها. وده لأن معظم الجلاديتورز بيكونوا من العبيد وأسرى الحرب، وبيتم تدريب الجلاديتورز داخل مدارس أشبه بالسجون على إيد الجيش الروماني، بيتم بعد كده إعدادهم للقتال ودخولهم للنزالات دي. لا ثواني، أنت ليه قلت معظم الجلاديتورز مش كلهم؟ ده لأن العائلات الملكية كان بيبقى لها جلاديتورز خاص بيها سواء من الأمراء أو حد هم مراهنين عليه، ولكن طبعا لأنه تبع الإمبراطور وتبع الأسر الحاكمة فما ينفعش يخسر أبدا، لأن ده هيبقى عيب في حقهم وتقليل من شرفهم قدام الجمهور. فطبعا الجلاديتور الخاص بالإمبراطور أو بالأسر الحاكمة بيكسب النزال لأنه بيدخلوا معاه يا إما حيوانات مفترسة عاجزة ما تقدرش تتحرك، أو بيكون خصمه من الجلاديتورز واحد من العبيد اللي ما يعرفوش حاجة في القتال أصلا، وبيكون السيف أو السلاح اللي معاه من الخشب فما بيقدرش إن هو يدافع عن نفسه أصلا. فطبعا بيبقى الجلاديتور الملكي ده هو اللي بيكسب النزال من غير أي تعب، وده لأن الإمبراطور أو العائلات الملكية بيتمنوا إن هم يضمنوا إن الأمير أو الجلاديتور بتاعهم ده ما يسيبوش أي أذى، وبيبقوا متأكدين من إن هو هيكسب النزال. وطبعا مهد لعبة الموت بدأ في مدينة كوبوا الإيطالية اللي كان فيها معسكرات التدريب والمدارس اللي بيتم فيها إعداد الجلاديتورز من العبيد وأسرى الحرب. الأسياد وملوك العبيد اللي هم الجلاديتورز اللي بيشاركوا في لعبة الموت كان بيتم عليهم مراهنات كبيرة جدا من الإمبراطور والأسر الحاكمة والجمهور، فطبعا مالك العبيد دي بيكسب من وراهم ثروة كبيرة، فكان بيضطر إن هو يعمل لهم معسكرات تدريب. وعشان كده الأسياد كانوا بيهتموا بالجلاديتورز بتوعهم من تدريب وأكل ورعاية طبية كويس جدا، وكمان توفير لبس ليهم للقتال خاص بدروع وسيوف معينة بحيث يقدروا يحموا نفسهم من خلال الدروع دي ويستخدموا سيوف قوية تحاول تكسبهم النزال. جلاديتورز لعبة الموت كانوا بيتصنفوا حسب أسلحتهم لثلاث أقسام: الفارس والمهاجم ورجل الشباك. جلاديتورز الفرسان كان بيبقى الخصمين راكبين على خيول ومعاهم سيوف معدنية طويلة، وبيبدأوا يواجهوا بعض لغاية ما واحد من الجلاديتورز يقع على الأرض والتاني يقتله، أو يبدأوا القتال على الأرض مرة تانية لغاية ما واحد فيهم يتقتل. أما النوع التاني من الجلاديتورز هو الجلاديتور المهاجم، والمهاجم دايما هو بيبقى الأكتر تسليح وبيتميز بأنه معاه أسلحة تقيلة جدا زي الفاس أو السيوف الطويلة، وبيلبس دروع تقريبا بتغطي جسمه بالكامل. وكان طبعا بيبقى من أكتر الناس اللي بيموتوا في لعبة الموت لو كان خصمه من الجلاديتورز التانيين بيتميز بالسرعة والمرونة، لأن الدروع دايما بتأيده إن هو يتحرك ويواجه خصمه بسهولة. أما النوع الثالث من الجلاديتورز هو رجل الشباك، والجلاديتور ده بينزل أرض المعركة بلبسه عادي من غير أي دروع ولا سيوف طويلة، والأسلحة اللي بتكون معاه هو شبكة وبعض الخناجر أو السيوف، وبيبدأ يتحرك بسرعة وبمرونة ناحية خصمه ويرمي عليه الشباك دي، وأول ما خصمه بيقع على الأرض أو يتلخم في الشباك دي وما يعرفش يتحرك بيبدأ رجل الشباك ينقض عليه ويقتله على طول. وطبعا وكل المقاتلين اللي كانوا بيموتوا والدم اللي كان بيتسفك في أرض القتال كان بيتقابل من الجمهور بالتسقيف والهتاف ورضا الإمبراطور والأسر الحاكمة عن الموضوع ده، وكل واحد بيبقى شغله جلاديتور اللي هو راهن عليه كسب أو لأ وكسب قد إيه وهيراهن إمتى عليه. وطبعا من خلال شهرة لعبة الموت وقتها وكثرة الناس اللي مهتمة بيها وبتيجي تتفرج عليها فاضطروا ان هم يعملوا شوية تحسينات كده وتظبيطات بحيث ان الجمهور ما يحسش بالملل ويجي تاني. فكانت دايما لعبة الموت ما بتبدأش على طول ان الخصمين يقتلوا بعض وواحد يموت التاني والموضوع خلص على كده، لا كان اليوم بيتم كالآتي: ان الامبراطور بيخش الاستاد او المسرح ده ويبدأ يعتلي المنصة ويحيي الناس، وبعد كده يقعد على عرشه مرة تانية وبتبدأ فقرة موسيقية تبدأ في الاستاد. بعدها فقرة حيوانات مفترسة اشبه بفقرة السيرك تبدأ تمتع الناس وتسليهم شويه قبل لعبه الموت على طول. وبعد فقره السيرك دي بيبدا الامبراطور يدخل اي حد حكم عليه بالاعدام ويتم افتراسه في ارض الحلبه من كل الحيوانات المفترسه امام اعين الناس. وبعد انتهاء الفقرات دي اللي مجرد بس يزيلوا بيها الملل بيبدا الجمهور يهتف باسم لعبه الموت وتبدا لعبه الموت فعلا تبدا. وبعد كده بيدي الامبراطور الاذن ببدايه لعبه الموت وتبدا الزنزانات الموجوده في ارض الحلبه تتفتح ويبدا الجلاديتورز يخشوا ارض الحلبه ويبداوا القتال. واثناء طبعا القتال الشرس اللي بيتم بين الجلاديتورز
الجلاديتورز وهتاف الجمهور، واحد من الجلاديتورز بيقع ويخسر القتال، والجلاديتور المهزوم ده بيبقى قدامه حل من اتنين. الحل الاول ان هو يرفض الاستسلام ويموت بكبريائه، ويبدا الجلاديتور التاني ينزل عليه ويموته، والحل التاني ان الجلاديتور المهزوم ده يبدا يرفع اصبع السبابه، وكده معناه ان هو بيستسلم وبيطلب العفو. طب الحمد لله، خوفتني بحسبه هيموت. ما المشكله ان هو بعد ما بيطلب الاستسلام بيكون مجبر على واحد من امرين. الامر الاول ان هو بعد ما يستسلم ويرفع اصبع السبابه يبدا الجمهور يشوف ان هو يتقتل او لا، ولو الجمهور عايزينه يعيش بيبداوا يرفعوا اصبع الابهام لفوق، ولو عايزينه يموت بينزلوا اصبع الابهام لتحت. وطبعا القرار النهائي لموت الجلاديتور المهزوم ده بيكون راجع للامبراطور. ودايما كان رأي الامبراطور بيبقى مماثل لرأي الجمهور عشان ما يخسرش شعبيته ويزعلهم. طب ما يمتنعوا عن القتال ويموتوا بشرف ومحدش يتحكم فيهم؟ ما ده لان كان بيبقى قدامهم بصيص امل، لان الامبراطور مش غبي برضه. كان بيوعد العبيد واسرى الحرب بان هم هيتحرروا وكمان يبقوا مواطنين رومان احرار لو واحد منهم فاز بعدد من المباريات وياخد وسام الحريه يعرف باسم رودس. فكان كل طبعا العبيد الجلاديتورز واسرى الحرب بيتمنوا ان هم يكسبوا الوسام ده بحيث يتحرروا من عبوديتهم دي ويبقوا مواطنين احرار او يروحوا لبلدهم مره تانية. فكان ده السبب الوحيد اللي هم كانوا بيخلوهم يقاتلوا باستماتة، يمكن واحد فيهم يكسب ويرجع لارضه مره تانية. وطبعا لعبه الموت دي كانت واحده من اقذر الممارسات اللي بتتم في العصر الروماني اثناء وجود الامبراطور. وطبعا وجود لعبه الموت في العصر الروماني بتديك صوره قد ايه ان الامبراطور ساعتها كان متخلف، وكان العصر ده مليان بالاستبداد والظلم، ولعبه الموت ما هي الا واحده من الممارسات البشعه اللي بتتم ناحيه الشعب. وطبعا الجمهور اللي كان بيسقف بكل هبل على حرب الجلاديتورز لو في مره من المرات هو او اي حد من اسرته اتاخد كعبد من خلال قطاع الطرق، فهو هينزل واحد من الجلاديتورز ده ويموت نفس الموت. وكان طبعا فساد الجمهور وفساد الشعب في العصر الروماني كان مدي الامبراطور الحريه الزايده ان هو يبقى افسد منهم ويعملهم بالطريقه دي. ودي واحده من اسوأ الممارسات اللي كانت بتتم في العصر الروماني. وبعد كده هنعرف في حلقات تانية ايه اللي كان بيتم في العصور دي. فاتاكد ان انت مشترك في القناه عشان تتابع كل الفيديوهات اللي جايه. والسلام عليكم ورحمه الله.